لك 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 لك، هاي شنو؟ برشلونة يرفض هدية فالنسيا ويتعادل مع ريال بيتيس. يا ساتر، معقولة برشلونة الأفضل بالدوري الإسباني هذا الموسم والمرشح الأول للفوز بلقب الدوري ما يرضى يحسم الدوري؟ اي اليوم لو فايز برشلونة كان حسم الدوري بنسبة 90%. نعم، انت بشهر 4، شهر الحسم، مو كل شيء ممكن يصير ويروح الدوري عليك. لا تقل لي متعة، من أراد المتعة فليتزوج. ممكن ريال مدريد يعدل وضعه وبمجهودات فردية ياخذ الدوري. اي والله يفوز الكلاسيكو وانت تتعادل مباراة تاخذ الدوري، لان انت بشهر الحسم مثل ما قلت لكم، شهر 4، ومعروف برشلونة بهذا الشهر ايش قد تصير عنده تعثرات وتخبطات. الله اللي يستر، جمهور برشلونة بدأ يخاف لأن احنا قربنا على نهاية الموسم، وكنا نعرف برشلونة من يقرب على نهاية الموسم شو تصير من شفصات ومن مصايب ومن نكبات.